وبتدور أحداث الفيلم داخل سجن غوانتينامو في العراق، وبيكون في جزء من السجن مخصص للمعتقلين المسلمين المتشددين والمتهمين بالإرهاب والخاضعين للحراسة الأمريكية. ومنعرف أنه طاقم الحراسة بيتغير كل سنة وبيتعين حرس جديد، وبيبدأ الفيلم مع الحراس الجداد وهن عم يتلقوا التعليمات، وأهمها أنه يمنعوا السجناء من أنه ينتحروا أو يؤذوا حالهم. ومن ضمن الحراس جندية حلوة واسمها إيميلي كول، وأنا بصراحة بحبها لهي الممثلة وبحسها كتير مثيرة. اللي بوافقني يكبس لايك. ومنعرف انه هاي الجندية هي كانت حابة تجي على هذا المعتقل وحابة تبعد عن بلدها الأم أمريكا، خاصة بعد ما حبيبها خانة مع بنت رقاصة واتهمها انه هي بتشبه الرجال وما عندها حب وحنان ودلع نسوان. وبتبدأ أول مهمة للجندية، والمهمة إنه تساعد زملائها في نقل واحد من المعتقلين من الزنزانة رقم 50 لزنزانة منفردة لأنه مشاغب. ولكن المعتقل بيتمرد وبيضرب الجندية على وشها وبينزلها الدم، وهي بتشعر بالإحراج، ورفقاتها بيطلبوا منها ما تتهاون مع المعتقلين ولا تأمن لحدا. ثاني يوم بتبدأ مهمة تانية، وهي توزيع الكتب على المعتقلين، وطبعا بيكون الكل مو مهتم وعم يلعب بالزنزانة ويعمل كذا مزة مع حاله. ولكن معتقل رقم 501 بيهتم بالكتب واسمه علي، وبيسألها عن اسماء الكتب اللي معه، وبيطلب منها الإصدار الأخير من كتاب هاري بوتر لأنه قرأ كل الكتب الخاصة بالسلسلة عدا آخر كتاب، ومتشوق كتير ليعرف النهاية. مع العلم انه صار له سنتين بيطلب من الحراس يقدموا له كتاب هاري بوتر، ولكن ما حدا بيهتم، وبيحاول يسأله عن اسمه، ولكن القائد بيجي وبيقطع الحديث بين علي والجندية. وتاني يوم تستلم الجندية مهام الحراسة اليومية، وأول ما بتوصل لزنزانة علي فورا علي بيسألها كيفك يا قلبي، عاملة ايه، وحشتيني. وبيسألها من أي بلد هي، وبيعرفها على اسمه، وبيكون زعلان لأن كل الحراس ما بيردوا عليه ولا بيحكوا معه، وبيطلب منها ترد عليه بس الجندية ما بترد. وعلي بيخبرها انه انتوا ليش بتكرهونا وبتكرهوا العرب، وعلى فكرة نحن الاتنين معتقلين وما فينا نغادر بإرادتنا. والجندية بتخبره انا وانت ما عنا اي شيء مشترك لنتكلم فيه، وبعدين بتمشي وبتتجاهله. بس علي بيضل يناديله وبيغضب من تجاهل الجندية، فبيطلب منها تعطيه كاسة مي، والجندية بتوافق. ولكن لما بتعطيه المي علي بينتهز الفرصة وبيمسك ايده، وكمان بيرمي عليها فضلاته، وبصير يضحك عليها هو وكل المعتقلين بالسجن. والجندية بتغضب كتير، ومدير السجن بيخبرها انه رح يعاقب علي وينقله لزنزانة منفردة ويمنعه من النوم. والجندية بترد عليه انه هي مترددة تعاقبه لانها ما بتحب تأذي حدا، ولكن لما بتتذكر شو عمل فيها فبتوافق عادي. وبعد ايام كتيبة الحرس والجندية بيطلعوا رحلة مع مدير السجن، وبيكون قائد الحرس عم يتطلع بإيميلي نظرات حب وحنان وإعجاب. ولما بتكون إيميلي بالحمام بيحاول يضمها ويعمل كذا مزة، ولكن إيميلي بترفض وبتضربه، والقائد بيشتمها، ولكن إيميلي بتغادر فورا. تاني يوم بتفتش الجندية زنزانة علي وبتشوف رسومات على الكاسات، وبتعرف انه بيحب الرسم والقراءة، وبتكتشف انه مختلف ومتعلم ومثقف، وبتحاول توصل على الملف الخاص فيه. وبتعرف انه هو كان ضحية وتعرض لكتير تعذيب مع انه بريء، ولهيك هو بيضل غضبان. وهون الجندية بتتعاطف معه، ولما بتبدأ مناوبتها بالحرس بتروح لعند زنزانة علي وبتشوفه عم يرسم وعم يبتكر ألعاب ذهنية اسمها سودوكو، وبيخبرها انه هو محترف بهاي اللعبة لانه ذكي ومتعلم بالجامعة، وبيعطيها الرسمة كنوع من الهدية. ولكن الجندية بترفض لأنه ممنوع تاخد هدايا من المعتقلين. بس علي بفكرها رفضت لأنه قرفانة منه وبتكرهه. وهون علي بيتجنن وبيغضب وبيحكي انه هاي مجرد ورقة ما رح تقتلك وما رح تصيبك بأي عدوى لأي مرض. وبيرمي الورقة بالحمام، وبيسأل الجندية ليش عم تعامليني بشكل سيء، والجندية بتخبره أنا عم عاملك بشكل جيد، وبتتركه وبتمشي. ولكن علي بيغضب أكتر وبيخبرها أنه أنتوا الأمريكان تسجنونا لأعوام لتثبتوا للناس أنه نحن سيئين وأنتوا الحلوين، بس الحقيقة أنه نحن العرب الحلوين وأنتوا الأمريكان المتوحشين والمجرمين. والجندية بتنصدم من الكلام وبتغادر. وتاني يوم بترجع لعنده وبتخبره انه دورت على كتاب هاري بوتر بس ما وجدته بالمكتبة. وعلي بيعتذر من إيميلي
انه عملها بسوء وبيتشكرها على انه دورت له على الكتاب اللي بيحبه ونفسه يقراه من سنتين رغم كل طلباته اليومية، بس ما كان حدا من الحراس مهتم ينفذ طلباته. والجندية بتستغرب من اهتمامه بالكتب وبتخبره رح حاول دور لك على كتاب أكتر. والأيام بتمضى وبتعدي 8 شهور وما في شي جديد، ولكن يوم ورا يوم علي وإيميلي بيتعرفوا على بعض أكتر وبيصيروا أصدقاء مقربين. ولكن بيوم جميع المعتقلين بيعملوا إضراب على الطعام، وبتروح إيميلي تحاول مع علي وتخليه ياكل، ولكن علي بيرفض لحد ما يوافقوا على تنفيذ طلباتهم. وإيميلي بتحاول وبتضغط على قائد السجن بتنفيذ طلبات السجناء، وهي انه يحصلوا على معدات رياضية ويمارسوا الرياضة كل فترة. وبعد مناقشة بيوافق قائد السجن، ومنشوف علي عم يتمرن وهو عم يحكي مع إيميلي وبيخبرها عن رياضة كرة القدم، وهي بتتحداه يرفع الكرة 40 مرة بالهواء. وعلي بيوافق بس بيطلب منها هدية إذا فاز، وإيميلي بتوافق. ومنشوف بعيون إيميلي نظرات تعاطف تجاه علي، وبتخبره إنه إذا أطاعت الأوامر رح تطلع من الزنزانة المنفردة ورح تلعب مع زملائك من دون سياج. وعلي بيرد عليها وبيخبرها إنه هو رافض إطاعة الأوامر لأنه أنتوا الأمريكان ما إلكن حق علينا، ولو أطاعت الأوامر هاد بيعني إني أنا موافق على سياستكن وموافق على احتلالكن لبلدي العراق. وبصير يضحك عليا ويحكي أنا مو غبي. والجندية بتخبره انت مو غبي، بالعكس انت متعلم ومتخرج من الجامعة. وعلي بيصير يضحك والجندية بتضحك، وبيسمعها قائد السجن وبيمنعها انه تحكي مع السجين. وبيلاحظ انه علي معجب بالجندية، فبيطلب منه يتحمم امام إيميلي وتكون هي الحارسة عليه. ولكن إيميلي بتنفذ الاوامر وبتنحرج بس تشوف علي بهذا المنظر، وبتغضب وبتروح لعند مدير السجن وبتقدم شكوى على قائد السجن. والمدير بخبرها انت موقوفة عن الحراسة ريثما يتم التحقيق بالشكوى. وعلي بيستمر بالسؤال عن الجندية ودوما بيسأل فين قلبي. وبعد اسبوع بترجع إيميلي لمناوبات الحرس، ومدير السجن بيسلمها الفترة الليلية، والسبب ما بده اياها تتكلم مع علي، واكيد علي راح بيكون نائم. ولكن علي بيحس فيها وبيشم ريحتها وبيخبرها وينك، فقدتك يا قلبي، ومن اسبوع وانا عم فكر فيكي. وإيميلي بتطلع فيه بنظرات خجولة وبتسأله انت شو جابك على السجن. وعلي بيرد انا بريء وما إلي اي علاقة بتنظيم القاعدة. وبترجع إيميلي للحراسة، ولكن بالليل علي بيرجع يناديلها وبيسألها عن تاريخ اليوم، وبيعرف انه هي رح بتغادر بعد شهر. وهي بتسأله كيف عرفت، وعلي بيرد عليها لانه كل سنة في نفس الميعاد بيتغير الحرس. وبيسألها انت حابة تغادري؟ وهون إيميلي بترد ايه طبعا، لانه نفسيتي تدمرت وتعبت كتير وحابة ارجع على بلدي. وبتشوف علي زعلان وبيخبرها انه بتعرفي لما الحرس يتغير الجداد بيعاملونا بشكل سيء. وإيميلي بترد لا تخاف، مع الوقت رح يتعلموا مثل ما انا تعلمت. علي بيرد بحزن شو تعلمتي؟ وإيميلي بتسكت. وهون علي بيحاول ينتحر، وإيميلي بتترجاه ما يأذي حاله وبتخبره ما رح بتكون شهيد ولا رح تدخل الجنة، أرجوك لا تأذي حالك. وبتترجاه يفكر بأهله وأنه المستقبل رح يتغير ورح تاخد حريتك. بس علي بيرد أنا يا قلبي صار لي 3 سنين مسجون وما حدا مصدق أنه أنا بريء، وأنتو متحكمين فينا بكل شي حتى بالأكل والشرب، حتى صرت حس اني رجل آلي وتعبت كتير يا قلبي. والآن رح انهي عذابي، بس بدي اياكي تعرفي انه انا بحبك يا قلبي، ويلي مزعلني انه انت مو عارفة بحبي. وهون الجندية بتبكي وبتخبره انا مالي ذنب، وبتعرفه على اسمها إيميلي كول مع انه ممنوع تخبره اسمها. وبتحكي له عن حياتها وهي طفلة، وبتخبره انه مرة راحت مع والدها على حديقة الحيوان وكانت حزينة انه الحيوانات مسجونة بأقفاص، ولكن والدها خبرها انه الحراس مالن ذنب، هن فقط حراس. إيميلي حكت له هاي الحكاية لحتى تعرفه انه هي ما بتحب تشوفه محبوس، وبتعترف له انه هي كمان بتحبه، وبتطلب منه يعطيها الأداة اللي بإيده لحتى ما يخلص على حاله. وبس علي يعطيها الأداة بيمسك إيدها وبصيروا يبكوا سوا، لأن وضعهم ما بيسمح يحبوا بعض ولا يعملوا علاقة ولا أي نوع من أنواع الكزمزة. بعد أيام إيميلي بتودع علي وبتغادر السجن، وبعد أيام بيمر الحرس الجديد على علي وبيسألوه إذا بيحب يقرأ كتب، ولكن علي بيشوف كتاب جديد مع الحارس
أول ما بيفتحوا بيشوف إنه كتاب هاري بوتر ومكتوب فيه رسالة من إيميلي بتخبره إنه هي منيحة وعم تنتظره لحتى يطلع بأسرع وقت، وبتختم الرسالة بكلمة بحبك يا قلبي، وهيك بيخلص الفيلم. لا تنسى زر اللايك والاشتراك وشاركني رأيك بالتعليقات. كان معكم نوردن، يلا سلام.